أوقات كتير السنين بتمر بينا، بس كفاية اللي ضاع من عمرنا. الفكرة هنا مش فكرة سنيننا اللي بتمر قدام عينينا واحنا مش واخدين بالنا. الفكرة في اننا لازم نعيشها صح، مش عشان كل حاجة في حياتنا حلوة ومظبوطة، لا ابدا، عشان لازم نركز على الحاجات الحلوة اللي موجودة في حياتنا. نتعلم ازاي نحول المحنة للمنحة، ونعرف ازاي نداوي نفسنا بنفسنا، وتكون ايدينا اول ايد تطبطب علينا وتمسح دموعنا. لاننا لو استنينا حد يداوينا هنفضل مستنيين كتير. وعشان كده لازم تكوني قوية وقد التحدي. حاولي تحسبيها صح، ما تسيبيش نفسك للدنيا تمشيكي. ركزي على الحاضر، وما تحبسيش نفسك جوه دايرة الماضي. الماضي خلاص عدى وفات. خليكي متأكدة دايما ان مفيش حد ما بيغلطش، احنا بشر مش معصومين من الخطأ. اهم حاجة تتعلمي من اخطائك، ومهم جدا ان انت تقيمي نفسك كل فترة عشان تقدري تعدليها. ولازم تبقي مستعدة للفشل، لان مفيش حد بيفضل ناجح طول الوقت. اكيد هتمري بلحظات ضعف، اكيد هتمري بلحظات فشل. لحظات الفشل دي بتبقى بداية لسلم انت هتطلعيه علشان توصلي للنجاح اللي انت عايزاه. بس اهم حاجة انك تتقبلي كل مشاعرك. طبيعي ان احنا بنتقبل مشاعرنا الايجابية بشكل بسيط وسهل، بيبقى صعب علينا نتقبل المشاعر السلبية. ساعات كتير ما بنفهمهاش، وبتكون مشكلتنا مع مشاعرنا ان احنا مش متقبلينها. عشان كده بقولك لازم تتقبلي مشاعرك سواء كانت سلبية او ايجابية. حاولي دايما تحولي افكارك السلبية لطاقة ايجابية، هتفرق معاكي كتير جدا. طوري من نفسك دايما، والتطوير ده مش هيجي بين يوم وليلة، لا، ده هيتبني في سنين كتير قوي. هتبقي محتاجة معرفة، علشان كده لازم الكتاب يبقى صديق من أصدقائك المقربين، علشان تقدري تبقي واثقة في نفسك أكتر، تعتمدي على نفسك. استمتعي بحياتك حتى لو لوحدك، ما تربطيش سعادتك بحد. ارضي دايما بقضاء ربنا. صلي، ادعي، اشتكي لربنا، قربي من ربنا أكتر. زودي دايما معرفتك. اكيد محدش هيقدر يرجع اللي فات، اكيد محدش هيقدر يرجع اللي ضاع من عمره. اكيد في اخطاء في الماضي ما نقدرش نصلحها، لكن نقدر نبدأ من جديد. نقدر نبدأ بحياة كلها حب وامل وتفاؤل وقرب من الله.